Faites l'exemple, on considère la fonction f définie par x carré moins 6x plus 5 sur x moins 5 lorsque x est différent de 5 où l'image de 5 est 4. قال لك étudier la continuité de f en 5. غادي نشوفوا واش f continue في 5. غادي نديرو rappel عندنا في الكور définition ديال la continuité f est continue en x0 si seulement si la limite lorsque x tend vers x0 de f de x égale à f de x0. هنايا في هذه الحالة هذه 5 جو لو رول ديال x0. دونك باش نشوف هذه واش كونتينيو في 5 غادي نحسب لا ليميت lorsque x tend vers 5 ديال f de x. La limite lorsque x tend vers 5 de f de x وغادي نكومباريها مع f de 5 اللي هي 4. غادي نعوض هنايا lorsque je remplace x par 5 5 carré هي 25 plus 5 هي 30 moins 6 fois 5 30. Il s'agit d'une forme indéterminée de type 0 à la 0. باش نحيدو هاد الانديترميناسيون شنو خصنا نسامبليفيو بداك الشيء اللي تيعطينا الزيرو. هنايا شنو هي لو تيرم اللي تيعطينا الزيرو. ملي تنعوض اكس ب 5 راه هاد اكس موان 5 هي اللي تتعطينا الزيرو. دونك خاصني نفكر نسامبليفي بها. وهنايا ملي تنعوض هاد البولينوم دو دوغري 2 باش كنعوضو ب 5 وكنلقى زيرو يعني راه كاينه في واحد اكس موان 5 caché, camouflé dans l'expression dialogue, il faut faire apparaître x-5 le numérateur. La première étape, c'est factoriser x carré moins 6x plus 5. La méthode la plus simple, c'est delta. Factorisation. On la méthode de delta. عندنا كيكون مثلا ax carré plus bx plus c في لو كا من كيكون دلتا ستريكتومون بوزيتيف و تيكون عندنا x1 و x2 هاد لا فاكتوريزاسيون ديال هادي هي 1 فوا x moins x1 فوا x moins x2. غادي نحسبو الدلتا ديال x carré moins 6x plus 5. الدلتا هي هادي au carré 36 moins 4 fois 5 اللي هي 16 اللي هي 4 au carré. x1 il y a 6 plus 4 sur 2 اللي هي 5 و x2 اللي هي 6 moins 4 sur 2 اللي هي 1. donc الفاكتوريزاسيون x carré moins 6x plus 5 العدد a اللي هنايا هو 1 هي x moins 1 fois x moins 5. غادي نعوض هي limite lorsque x tend vers 5 ديال x moins 1 fois x moins 5 sur x moins 5. هيا هنايا راه قلت لكم بان x moins 5 من كتعوض هنايا الفوق ب 5 وكتلقى 0 راه كاينه هاد ليكسبرسيون x moins 5 كاينه مي هي كاشي راه كاينه لداخل. وباش نلقاها خاصني نفاكتوريزي هذا باش تبان ليا وباش نسامبليفيها حيت قلت لكم ديما خاصك تفكر تسامبليفي بداكشي اللي تيعطيك الزيرو. اون لوكورونس هنايا في هذه الحاله اكس موان 5 هو اللي تيعطيك زيرو ها هو مشى غتبقى لك هنا 5 موان 1 اللي هي 4 و 4 هي اف دو 5 دونك اف اي كونتينيو اون 5. هنايا الدراري باش نفاكتوريزيو هذا من تيكون عندنا x كاري مثلا موان 6x بلس 5 من تيكون هنايا الدوزيام دوغري و تنعوض مثلا ب 5 تنعوض بشي عدد وكنلقى زيرو تنجي هنايا تندير x وموان داك العدد باش عوضت ولقيت الزيرو وباش كنلقى هذا فاش نضرب شنو كندير هذه راه صالحه غير في الدوزيام دوغري
كنقول شنو هو العدد اللي غنضرب في اكس ونلقى اكس كاري هو اكس. اكس فوا اكس كتساوي اكس كاري. وتنجي هنايا تنشوف شنو هو العدد اللي غنضرب في موان 5 وغادي نلقى 5 هو موان 2. وهي الفاكتوريزاسيون راقينا. Deuxième exemple, soit f la fonction définie par x carré plus x moins 2 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1, f de 1 égale à 2. Est-ce que f est contenu fois 1? Est-ce que f est contenu en 1? راه ديما الدراري من كيسولكم شي كيسيون في المات اسكو اف اي كونتيني اون 1 ولا شي لعيبه راه 90% راه كتكون ماشي كونتيني كتكون الاجابه نو مي خاصنا نجوستيفيو. قلنا ديما لا ديفينيسيون اف اي كونتيني في واحد لو بوين باغ اكزومبل اف اي كونتيني اون ا الا كانت ليميت لوسكو اكس طون فير ا ديال اف دو اكس هي اف دو ا. هادي باش نشوفها واش كونتينيو في واحد غادي نحسب الليميت لوسكو اكس طون فير ا ديال اف دو اكس ونشوفها واش ايكالا اف دو ا. الليميت لوسكو اكس طون فير 1 ديال اف دو اكس هي الليميت لوسكو اكس طون فير 1 ديال اكس كاري بلس اكس موان 2 سور اكس موان 1. غادي نعوض اكس ب 1 الفوق غادي تعطينا 0 الدينوميناتور حتى هو غادي يعطينا 0. ديما هادي راه باينه الدراري غادي نفكرو نسامبليفيو بهذاك اللي تيعطينا الزيرو. شنو اللي تيعطينا هنايا الزيرو هو هاد اكس موان 0. من كنعوض انا اكس ب 1 هادي كتعطينا 0 و اكس موان 0 راه كاينه هنايا كاشي في هاد ليكسبرسيون ديال اكس كاري بلس اكس موان 2. غادي نفاكتوريزي هاد اكس كاري بلس اكس موان 2 لان اكس كاري بلس اكس موان 2 ايكالا اكس موان 0. علاش هادي اكس موان 0؟ لان انيول هاد البولينوم هذا من تنعوض هنايا كنلقى 0. شنو هو العدد اللي غنضرب في اكس باش نلقى اكس كاري هو اكس وهنايا باش شنو هو العدد اللي غنضرب في موان 0 باش نلقى موان 2 هو 2. هي الليميت لوسكو اكس طون فير 1 ديال اكس موان 0 اكس بلس 2 اكس موان 2. هنا غادي نسامبليفي باكس موان 0 اللي كتعطينا 0 غادي نعوض غادي نلقى 3 3 est différent de f de 1 لان f de 1 هي 2 donc f n'est pas contenu en 1. هنايا الدراري نبدل لكم الكيسيون وقال لك سوا f la fonction définie par x carré plus x moins 2 sur x moins 1 lorsque x différence de 1 pardon. قال لك est-ce que f est prolongeable par continuité en x égale à 1. واش نقدروا نلقاو لو برولونجمون اون كونتينيتي؟ هنايا ديما داك العدد اللي كيقول لكم واش هي برولونجابل بار كونتينيتي ما خصوش يكون في الدومين دي ديفينيسيون غالبا ماشي يكونش. هنايا اكس ايكال 1 راه ما كايناش في الدومين دي ديفينيسيون. هنايا شنو كنديروا في هذه الحاله غادي نحسبوا الليميت لوسكو اكس طون فير 1 ديال اف دو اكس. الا لقينا هاد الليميت هادي ابارتيان لار عدد حقيقي غادي نقولوا وي elle est prolongeable par continuité. ولا كانت ايكال à l'infini ولا la limite n'existe pas كنقولوا n'est pas prolongeable par continuité. نحسبوا la limite هي limite lorsque x tend vers 1 ديال x carré plus x moins 2 sur x moins 1. هادي ديجا حسبناها x moins 1 x plus 2 sur x moins 1. غادي نسامبليفي غادي نلقى 3. هنايا 3 appartient à R ou 1 n'appartient pas au domaine de définition ديال هاد لا فونكسيون هادي لان الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي هو R moins 1. عندنا la limite égale est un réel ou 1 n'appartient pas au domaine de définition donc f est prolongeable
par continuité en 1. Ou là, f admet un prolongement par continuité x égale à 1. Ou le prolongement qui est la fonction g de x égale à f de x si x différent de 1. وهنايا كنديرو ديك لا ليميت اللي لقينا هي 3. ولادي هنايا نحط هاد اكس كاري بلس اكس موان 2 سور اكس موان 1 وهنايا ندير 3 سي اكس est égal à 1. هذا كيتسمى لو برولونجمون بار كونتينيتي د لا فونكسيون اف وكتولي هاد الجي هذا البرولونجمون ديالها ديفيني على ار كامله.